فقرة كتيبة الدفاع والشاعر المبدع سلام الجبوري. حيا الله سلام. تحية ودوم أستاذ. سلام. يلا هذه الفقرة المهمة بالبرنامج، أنا أشوفها مسؤولية يعني على الشاعر جداً اللي جداً اليوم جداً. ينصب قائد وبقية القائد المرحوم. لا ما أريد مرحوم، أترك سمير صبيح يبقى فارة. سمير صبيح الله يرحمه، احنا فقط على الأحياء. فارغ ما تخل ماكو قائد. لا. إيه. طيب العميد. العميد إيهاب المالكي، ألف تحية. تحياتنا أبو حيدر.